أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له من الأسود والأحمر ونشهد أن من هو سيدنا وسند الورى أحمد أسوة أروة الكافة رحمة للعالمين شفقة رحمة قدوة للعالمين برهن على وحدته العليا بالبراهين كمل الورى صاد الورى شافع الورى إمام المتقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
صليت كما باركت كما عزرت كما قدرت كما خلقت كما أردت بما أردت لما أردت على ما أردت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صل على محمد جمل جمال محمد کمل کمال محمد حسن جمال محمد شرف جمال محمد طرف جمال محمد اصل جمال محمد نور جمال محمد حضور جمال محمد جزور امال محمد صلی علی محمد صلی علی محمد اصل محمد و نظم محمد جسم محمد و روح محمد بطن محمد و شب محمد و جو محمد حنین محمد و بدر محمد عشاء محمد و فجر محمد ظہر محمد و عصر محمد عقل محمد و بحر محمد طہر محمد و جزل محمد نسل محمد و عدل محمد اللهم صل على اللهم صل على اللهم سلم على محمد جمال محمد عزم محمد نظر محمد روضت قبر محمد جدار محمد انوار محمد اعمال محمد اعمار محمد اطوار محمد اقبار محمد اعتبار محمد نزل و جدل و حدل و عدل و فصل و نسل و اصل محمد اللهم صل على محمد شرافت محمد ولایت محمد امانت محمد دیانت محمد جسم محمد رسم محمد قسم محمد و نظم محمد جمت محمد لمت محمد عدم محمد ختم محمد بنان محمد انسان محمد انسان محمد وجنان محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد جمال محمد بخت محمد و تخت محمد جدت محمد محنت مشقت دیانت ولادت امانت اذانت محمد صدارت کدارت نظارت امامت ولایت محمد محنت مشقت و ملت و امت و جدت و سنت مقلت محمد اللهم صل على محمد بے ذوق لوگ ہو گیا تسی ساتھ نہیں دے رہے یہ ممکن ہو سکتا ہے تسی خیال کرو کہ یہ عربی انسان کو گل نہیں پکڑتا میں اپنا ہاں ٹھاردا ہونا محمد الرسول کی تاریخ خود وچ کر کے میرا خیال ہے ساڈا چکے پہلی دفعہ اتفاق ہو رہا ہے اس واسطے تمہیں کدے ذوق ہوتا تھی اٹھی کے گل پڑ جا اللهم صل على محمد شرف محمد و طرف محمد و حرف محمد ظرف محمد و ظرف محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد اعلان محمد میدان محمد جلبان محمد نزفان محمد اذکان محمد عددین محمد کتف محمد کتفین محمد
جنین محمد شرقین غربین حالین جمالین کمالین ازالین نظامین جزامین نسومین وزومین علبوت محمد قلبوت محمد ساہوت محمد شہود محمد صلی اللہ نزبوت محمد صلی اللہ لاہوت محمد صلی اللہ فکر محمد و نظر محمد صلی اللہ عذب فجر محمد ظہر عصر محمد مد جزر محمد حج بج سج نج محمد صلی اللہ نظامت محمد صلی اللہ ولایت محمد اللہم صلی اللہ محمد وجود محمد جنوب محمد سعود محمد میلاد محمد معراج محمد مزاج محمد ولاد محمد میقات محمد میلاد محمد مذاق محمد مزال ملاز مجاز ملاز مزال محمد اذال محمد زبان محمد انوال محمد ذات فیت محمد کتف جیت محمد نظم فیس محمد عصب ظہر عزم سفر حضر محمد صلی اللہ جمود محمد فجر محمد فجار محمد فجار دہا محمد انوار محمد اکبار محمد مہاجرین وانصار محمد اللہم صلی اللہ امت محمد و بیت محمد جبین محمد مسیم محمد امین محمد مبین محمد مکین محمد متین محمد امن محمد جمن محمد زمن ضمانت محمد عصب ولایت محمد نظم رسالت محمد شوکت قوت طاقت بجلت عظمت سیاست شریعت محمد سنت جنت لمت وفرت حضبت عجز نظم محمد اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد جمال محمد انوار محمد اعتبار محمد انتظار محمد کمر اکبار محمد انتظار محمد وقار محمد بہار محمد بہور محمد بحر محمد و جسم محمد جسم محمد و جسم محمد اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ. نعرہ